السلام عليكم أحبتي ورحمة الله وبركاته. درس جديد من دروس اللغة الإنجليزية للصف الرابع الإعدادي. تكلمنا عن يونت 5 اللي هو بداية الكورس الثاني، ووصلنا إلى الدرس الثامن glass blowing a family business. الفاميلي business يعني هو عمل عائلة، وglass blowing اللي هو نفخ الزجاج. يقول read extract from guidebook about Lebanon. يقول اقرأ الاكستراكت يعني مستقطع منين، من guidebook كتاب دليل عن لبنان. then do exercise A، وعدنا exercise A in the activity book. الصفحة هي 54. نحتاج أيضا كتاب النشاط ونحل إن شاء الله التمرين المتعلق بالموضوع. فكتابك أمامك وخلونا ننطلق بهذا الموضوع الشيق. الكلمات اللي عندنا بهذا الفصل أو هذا الدرس عفوا vocabulary، الامبرويدري اللي هي زخرف تطريز، وكوبر-engraving النقش على النحاس، workshop اللي هي ورشة عمل طبعا أو مصنع تجي، skills مهارات، وcraftsmen حرفيين، وgeneration جيل. فنقول مثلا من هذا الجيل إلى الجيل القادم. sibling الاخوة الاشقاء، وعندنا pipe اللي هو انبوب، وpliers اللي هي كماشة اللي يلزمون بها. اوكي خلونا نقرأ ذني. If you are traveling to Lebanon، إذا كنت مسافرا إلى لبنان، try to see، حاول أن ترى some of the gorgeous objects people make there، بعض الأشياء الأشياء gorgeous اللي هي جميلة، very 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 beautiful. objects الأشياء الجميلة والرائعة الجمال، people make there الناس التي يصنعها الناس هناك. some of the most popular أكثر، يقول بعض الصناعات الكرافتس most popular المشهورة جدا are embroidery اللي هو التطريز، Copper-engraving اللي حكينا عنه هو النقش على النحاس، and glass blowing والنفخ الزجاج. if you are lucky لو كنت محظوظا you can visit a workshop يمكن أن تزور ورشة عمل and see how the objects are made وترى بعينك أو ترى and see how the objects كيف إن الأشياء تصنع are made. أوكي وهنا عندنا المبني للمجهول. alright. Glass was known in the Middle East over 400 years ago. عرف الزجاج في الشرق الأوسط منذ 4000 سنة. People use glass to make things like bowls. طبعا الباولز اللي هي احنا نسميها الطاسة بالعراقي، هي المزهرية، and jewelry والجولري طبعا هو هذا يعني إناء للزينة أصلا أيضا. وعندنا الجولري اللي هي المجوهرات. But the glass was thicker than the glass we know today. ولكن الزجاج كان thicker كان أسمك من الزجاج الحالي الذي نعرفه اليوم. Then over 200 أو 2100 years ago، من ما كان عليه من قبل 2100 سنة مضت. Syrian craftsmen يقول over the قبل هذا التاريخ قبل 2100 سنة السوريين craftsmen invented glass blowing. اكتشفوا او اخترعوا الكرافتسمان، قلنا اصحاب الحرف السوريين عرفوا شنو invented اكتشفوا الجلاس blowing نفخ الزجاج. They used this technique استخدموا هذه التقنية to make finer more beautiful glasses object. يقول استخدموها لكي يصنعوا أكثر دقة، مواد أكثر دقة إلى من أو وجمالا يعني من مادة الزجاج. glass blowing يقول نفخ الزجاج has been popular craft
هذه مهنة مشهورة كانت ولا زالت من 4 centuries لقرون اللبنان في لبنان. Today it is used by some small family businesses. وهي الآن تستخدم من قبل بعض الصناعات العائلية اوكي كبزنسز كأعمال يعني عمل. The skills المهارات used are passed down from father to son. يقول المهارات مهارات العمل تنتقل من passed down تنتقل من from father من الأب to son إلى الابن. And the craftsmen وأصحاب الحرف are proud of their work فخورون بعملهم proud of their work. Unfortunately لسوء الحظ it is difficult to make enough money. ولكنها يعني بها عيب انه هي مو من ذوات الدخل العالي يعني او تجيب يعني difficult to make enough money just by blowing glass فقط لنفخ الزجاج. Many craftsmen have to have another jobs too. يعني يجب عليهم أن يجدوا أصحاب الحرف هذه يجد أن يحاولون أن يكون يعني عمل آخر لأن هذا العمل ما يجني لهم المال الكافي. هنا طبعا راح ناخذ صفحة 84 ما راح ناخذ يعني كل الأسئلة اللي تهمنا هذني أول 4 أسئلة راح ناخذهن والبقية راح ينزل على شكل تحضير واجب يومي لكم. Answer these questions about the text on students book 54 page 54 اللي هو هذه القطعة اللي حكيناها. What are some popular Lebanese craft؟ شنو هي الصناعات اللبنانية؟ قلنا embroidery, Copper-engraving and glass blowing اللي هي هذني الحرف اللي تكلمنا عنهن الأربعة أو 3 عفوا. Where was glass blowing invented and when؟ متى وأين ومتى اخترع نفخ الزجاج؟ نقول اخترع in Syria over 200 أو 2100 years ago 2100 سنة مضت. How was the glass that was used before then different؟ كيف كان يختلف الزجاج الذي كان يستخدم في السابق عن ما هو الآن؟ نقول هو كان it was thicker كان أسمك. How long has glass been known in Middle East؟ طبعا صار له سنين over 4000 years الجلاس معروف في الميدل ايست. طبعا هذني يعني الأسئلة هذني مهمة جدا واحتمال تجي كبير يجي من عندنا بالامتحان ان شاء الله. طبعا راح نرجع للكتاب. عندنا هنا انترفيو هو يقول ما زلنا بلسن 8 لازل العمل في لسن 8 اللي هو الدرس الثامن. يقول read the interview and check your answers. هنا اكو مقطع صوتي خلونا من عندنا احنا راح نقرأ هذا. Can you tell me what glass blowing is؟ فسؤال interviewer المقابل ويا هادي. It's an ancient craft يقول هي صناعة قديمة. You shape the glass انت shape يعني تسوي الشكل مالته the glass while it is still very hot يعني تتحكم بشكله اللي هو الشكل مالته while بينما it is very hot بينما انه الزجاج لا زال حارا by blowing into a pipe بطريقة النفخ عن طريق pipe. البايب هو هذا البوري احنا نسميه اوكي زين. الانترفيور هادي يسأل هادي how long have you been glass blower؟ صار لك ايش قد انت تشتغل بهاي الشغلة glass blower نافخ للزجاج؟ since I was about 16 قال منذ ان كنت في السادسة عشر. my father was a glass blower أبي كان يعمل هذه المهنة and so was his father وكذلك كان والده. the skills were passed down from father to son for generations. طبعا الكلمات اللي مظللة بالأسود كلمات مهمة تجيك يجوز على شكل فراغات. يقول the skills المهارات were passed down كانت قد نقلت from father to son for generations من الأب إلى الابن في خلال generations اللي هي الأجيال
when my son is old enough. وهو يقول هذا هادي عندما يكبر ابني بشكل كافي enough I'll teach him to blow glass too. سوف أعلمه كيف ينفخ الزجاج. Do you know do you work with other members of your family؟ هل تعمل مع أفراد آخرين؟ members أعضاء أو أفراد of your family من عائلتك. Yes, I work with my father. نعم أعمل مع أبي my uncle عمي and two of my brothers وأخوي واثنان من أخوي. Do you like working with your family؟ هل تحب أن تعمل ويا عائلتك؟ Of course, we all get. قال له نعم بالتأكيد of course we all get on well. نحن ننسجم بشكل جيد and we all want to do the best we can. ونحن كلنا نريد أن نعمل ما هو أفضل باستطاعتنا because we are proud of our work. لأننا فخورون بعملنا. Do you have other siblings؟ هل لديك أشقاء آخرين؟ Yes, unfortunately my third brother didn't want to join the family. أخي الثالث لم يرغب بأن ينضم للعائلة يعني عمل العائلة family business. He wanted a job that paid better. راد يعني وظيفة ممكن أن يحصل من عندها فلوس أكثر. So لذلك he went to the city. هو ذهب إلى المدينة. I'm afraid that one day no one will remember how to blow glass. يقول أنا أخشى أنه في يوم من الأيام لا أحد يتذكر كيفية أو طريقة نفخ الزجاج. Is it difficult؟ هل هي صعبة؟ A bit قليلا. It takes a lot of practice. تحتاج لها وقت كثير. And it's exhausting. وهي منهكة متعبة. Because of the heat بسبب الحرارة. The ovens الأفران can get up to 1400 degrees. تصور 1400 درجة حرارة. يعني احنا توصل 50 58. تصور درجة الحرارة هذه قد كبيرة. Do you need special tools؟ هل تحتاج إلى أدوات خاصة؟ It depends on what you want to make. يقول يعتمد يعني على ما أنت تريد أن تصنع. You can use pliers. يمكن أن تستخدم المشبك to shape the glass حتى تسوي حجم الجلاس. But the most important tool is the rod you blow into. ولكن أكثر شيء مهم هو هذا القضيب الذي أنت تنفخ فيه أو المعدن أو البوري. احنا نقول discuss the meaning of words in bold of these pages. طبعا قلنا هاي المعاني مالتهن ناقشها with partner مع زميلك. احنا عندنا اللي يهمنا انه هذه الكلمات يقول very good هي الفانتاستيك. وعندنا يريد من عندنا جمل على هذه الجمل هي من واجبكم انه نفس الجمل تقدر تستخدمها وتخليها fantastic. she is fantastic. okay, her work is fantastic. هاي الجمل. very tiring exhausting. okay, glass blowing glass blowing makes me exhausting. okay, very bad trouble يعني جدا سيء. very happy thrilled. okay, she was thrilled. okay, very surprising فتشي amazing. وعندنا very beautiful و gorgeous. okay. طبعا هذه نهاية الدرس هذا. اتمنى يكون عجبكم. اذا عجبكم لا تنسونا باللايك والشير والسبسكرايب للقناة. في امان الله وحفظه.